سلام، ما غاديش تعرف شكون انا، وهذا الشيء ماشي مهم. كل واحد فينا عنده شي حاجة ما كتبانش. كاين واحد الصدى كيبقى يتردد فينا، ماشي صدى ديال الناس وماشي صدى ديال المدينة، ولكن صدى ديالنا حنا. hidden issues هي ديك الهضرة اللي ما كتقالش، داك الحب اللي ما كيتعبرش، وداك الجرح اللي ضحكنا عليه باش ما يبانش. حنا ما غاديش نحكيو غير قصص، حنا غادي نحكيو على داكشي اللي كيتحس وما كيتقالش. story time، ولكن ماشي غير قصة. كل فيديو غادي تكون كتسمع ليه، كتسمع لقلبك، كتسمع ال issues اللي كتبقى للداخل ديالك. ما تخافش، انت بلاصتك هنا. انا ما جيتش نعلم وما جيتش نحكم، انا جيت نحكي ونسمع. Welcome to hidden issues. هنا كل واحد فينا عنده صدى، واليوم غادي نبداو نسمعوه.